هلا والله حبايب قلبي، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اليوم الفيديو مالتنا يتكلم عن اقذر برجر بالعالم، ما تتخيلي شلون يتم صنعه وشلون يتم صيده. خليك ويانا واستعد للصدمه. طبعا الفيديو مالتنا اليوم يتحدث عن لحم همبرجر مصنوع من ذبان وبق. شلون؟ انا اقول لك. طبعا هذا التصنيع الهمبرجر يصير خصيصا بافريقيا، وشلون يتم صيده خليك مركز. هذا الهمبرجر يتم صيده عبارة عن جداري مبلله او صحون مبلله، ويقومون بغرفها بالهواء. من بعد ما يجمعونه بمكان واحد يقومون باستخراجه من الجداري او الماعين، فيقومون بحطه على الطاولة ويقومون بعجنه، امر طبيعي، الى ان يساوون دوائر. فمن يساوونه مستوى واحد يقومون بتقلاته ويقومون باكله بدون لا صمون ولا خبز ولا كاتشب ولا مايونيز ولا اي شيء. تخيل ياكلونه حار ومكسب. يعني انت تخيل هذا الهمبرجر يصير عندنا بالعراق، يا ترى هل بعد لك نفس تاكل همبرجر؟ خلي جوابك بالتعليقات. ووصلنا لنهاية الفيديو، واكيد الفيديو خلاكم بصدمة غريبة. ويا ترى من بعد هذا الفيديو هل راح تقدر تاكل همبرجر او لا؟ خلي ارائك بالتعليقات، ولا تنسوا المشاركة. واذا حبيتوا تدعموني اتشرف بيكم، واللي ما يحب يدعمني هم اتشرف بيه. ومع السلامة.